السلام عليكم الاخوان. كما كتشوفوا الاخوان البسن ديال 20 هكتار. 20 هكتار الاخوان فيه فلكب 44 على 44 الفوق الاخوان 52 على 52 الفوق. هذا هما البسنات ديال 20 هكتار الاخوان. اكثريات اللي كيكون فيهم الا ما تزادش في الغرق راه الطول والعرض هو هذا. واحد الماكينه اخرى الاخوان كما غتشوفوا دابا، ها هي هذيك ناعسه تما، هي راقده ومبانا الاخوان كتخدم هي عاوتاني البسان ديال 15 قطار. 15 قطره الاخوان، 45 على 45 الفوق.